أنا كل فصولك أيها التائه، فلن تعرف ربيعي حتى تمر بشتائي، ولن تكمل معي خريفي إلا بعد أن يلسعك صيفي. فإذا كنت دفء شتائي فسأزحف رعدي وأطلب من الثلوج التراجع بكل جحافلها، وأصافحك بمطري ويزهر عليك الربيع باسما لتبدأ نهاية صحراءك، وأزيح عنك شيك ألمك شوكك لأضمدها بملح صيفي وشمس شواطئي. أجعل عينيك تشاهد أبدية عمري وملكوت جناني وبحاري والمرجان. ضحكاتي ستكون نسائم تداعب نوريك لتقع ساجدا لظل رضاي، فتكون أسيري ولا تقوى الحراك. عندها سأظفر جدائلي في مرآة عينيك، وأشاهد خريفي الغاضب فيك، وسأقرر هل أوقف حروبي وأجدح لسلمك، هل أمزج ظوفي بقوتي وأسقيك منها كأسا، هل أجعل مخالبي تمسك بشعرك أم أغرسها في أكوان قلبك. أيها التائه، ما أنت؟ استفق وتنفس المسافة الباقية من السكون، لأنني لست مسكينة، وقد انتقيت من خجلك أخشى بنعشك، وصرت واقعا مفروضا يقتلع وطنك من الجذور لأكون وطنك. أنت البحر الدافئ المنتظر روحي، تلك التي تزحلقت قدماها من علو روحك فسقطت بمتاهة عينيك حيث بدأت حكاية الغرق. فصولك أغوتني، فما بين شتاء دمعاتك وصيف اشتهاءاتك أنايا المنكمشة على ذاتها كظل البلور. هاتفني خريفك المكفهر مبكرا قبل استيقاظ الإصفرار، أخرج لي من عباءته قرص الشمس المتلوي كتلوي شفتي المرتطمة بجدار حلمتيك. ربيعك الشقي خرج كصفار البيض من رحم الغليان، وانتصب جبلا بوجه الرابية. صافحيني بهذيانك الطويل، جددي لي خصلات انتظاري أهزوجة من تعب القبلات. أزهري من حولي فظهرك العاكس لضوء القمر شتتني، بعثر مدن قلبي وقراها النائية. ضمدي دم الرضاب بضمادة الرعشات، واسبحي في ملكوت جسدي كدلفينة من خيال. حاربي بي سلطة الشتات، وانسفي قطار العمر المتوجه صوب معسكر الموت. باغتي موتي بحضورك المعبود، استقدمي لأجلي جحافل الخلود.